السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعت لكم بفيديو جديد، وفي هذا الفيديو حبيت نشارك معكم الفرحة نتاعي وفرحة الزوج نتاعي وبناتي بسبب النتائج، ظهور النتائج نتاعي تاع الفصل الأول. الحمد لله جيت من 10 الأوائل على مستوى الكلية نتاعنا، ونتيجة فرحة الزوج نتاعي وبناتي حبوا يكرموني ويعملوا لي حفلة. تبعوا الفيديو الأخير وتشاركوا معايا هذه الحفلة الصغيرة. شريت هذه ثاني بنات الحلوى، واحدة ب4000. دوكا نذوقها أمامكم ونقول لكم الذوق نتاعها. روعة بنات الذوق نتاعها، ذوق في الفم. ابقوا معايا دوكا نروح للدار ونقول لكم طريقتي في الاحتفال مع ولادي.